Salut mes chers élèves, est-ce que ça va? Allez, on va commencer la leçon d'aujourd'hui avec une petite révision, comme d'habitude. Allez-y. Qu'est-ce que ça veut dire? Le silence. Active, honnête, intéressé, nouveau, trop, aigu, barbon, certain, mort, une carte, les faits, la scène, un tableau, une lettre, un risque, sentir, sembler, conseiller, idée, savoir, boire, marcher, appeler, jouer. برافو اذا تعرفتي عليهم كاملين بدون خطا وبهذه السرعه هذه دونك برافو عليكم. الا ما تعرفتيش عليهم صافي راه كلشي حافظ القاعده. الي غادي ندوزو ان شاء الله للدرس ديال اليوم. في الدرس ديال اليوم جبت لكم لي فيرب الاكثر استعمالا في اللغه الفرنسيه، ثلاثه لي فيرب يعني المشهورين في الفرنسي اللي هما كنعرفوهم كاملين اتر، افوار او الي. دونك دابا نتعرفوا المعنى ديال كل واحد والدور ديالو في اللغه الفرنسيه. دونك بالنسبه لافوار و اتر كيلعبوا دور كبير في اللغه الفرنسيه، حيث انهم بلوسكو كيتستعملوا في الحويجات اللي هما ضروريا، بحال باش مثلا افوار كنستعملو باش كنعبر على الملكيه ديالي، باش كنقول انا عندي. تفهمنا؟ اي حاجه بغيت نقول انا عندي ضروري نستعمل لو فيرب افوار. تفهمنا؟ كنقول جي عندي. تفهمنا؟ مثلا جي اون ريغل، عندي مسطره. مثلا جي دي كرايون دو كولورون، عندي اقلام ملونه. مثلا جي اون غوم، كنبقى اي حاجه عندي كنعبر عليها بلو فيرب افوار. ياك الا بغيت نقول عندي كنقول جي. عندك شويه، عنده هو ولا عندها هي كنقول الا. تفهمنا؟ بغيت نقول عندنا نوزافون، بغيت نقول عندكم فوزافي، بغيت نقول عندهم هما اللي ما كاينينش عندهم هما الزون. تفهمنا؟ دونك و بلوس كو هاد الفيرب افوار كيتستعمل باش نعبر به على الملكيه، كيتستعمل كذلك في الباسي كومبوزي. يعني ما يمكنليناش نتصوروا شي فعل كونجيغي في الباسي كومبوزي بلا ما يكون عنده يا اما لوكسيليير افوار ولا لوكسيليير اتر. وغادي ندير لكم ان شاء الله حصه باش تعرفوا شكون هما لي فيرب اللي كيمشيو مع لوكسيليير افوار وشكون هما لي فيرب اللي كيمشيو مع لوكسيليير اتر. وهذه القاعده نسميها القاعده الذهبيه. جيد. دونك لو فيرب افوار معنيتو املكو، يعني كيعبر على الملكيه. وكنعرفوا كيفاش كيتكتب افوار، سهله، ا في او اي ار. بالنسبه للفيرب اتر حتى هو كيعبر على الكيان، يعني الا بغيت نهضر على راسي انا، ياك كما قلنا حتى هو كيتستعمل في الباسي كومبوزي، وكذلك كنعبر به على الكيان ديالي، انا اكون انت تكون. بحال دابا مثلا في الفرنسيه ضروري الا بغيت نقول بالعربيه انا زربان كنقول غير انا مستعجل، ياك بلا ما كنقول انا اكون مستعجل. ولكن في الفرنسيه ضروري تذكر هذا لو فيرب اتر، يعني تقول جو سوي بريسي، انا زربان. تفهمنا؟ جيد. اذا يكون اتر، وعرفنا بان اتر مهم، دونك عافاكم حفظوه بخصوص الكونجيغيزون ديالو في البريزون، خصو يتطحن يتحفظ. جيد. اذا يكون فيرب اتر هو الفعل اللي كيعبر ليا على الكيان. بالنسبه للفعل اللي كنعبروا به على الذهاب، جو فو الي، اذا لو فيرب الي. اذا الذهاب لو فيرب الي، يعني اذهب، انت تذهب، هو يذهب، نحن نذهب، نريد الذهاب كنخليوه في لانفينيتيف ديالو. بغينا نقولوا نريد الذهاب كنصرفوا غير لو فيرب فولوار اللي هو كيعني جو فو، كنديروا جو فو كنحطوا حداها الي يعني اريد الذهاب. اذا لو فيرب الي كيعني يذهب. كيفاش كيتكتب؟ ساهل، ا ال او ار. ومن بعد غندير لكم حصه في لا كونجيغيزون وغادي نحط لكم هاد ثلاثه لي فيرب في البريزون وفي الباسي وفي لامبارفي وفي كاع لي فيرب يعني وفي الفيتور وكاع هذا كاع لي طون اللي كنحتاجوهم في اللغه الفرنسيه. جيد. كيجي عندنا الفعل الاخر اللي حتى هو كنستعملوه بزاف، لو فيرب بوفوار، يعني استطيع، اللي كيعبر لي على الاستطاعه. دونك في هذا الفيرب بوفوار هذا كنعبر به على كل ما استطيع او لا استطيع. كنقول جو بو، استطيع، جو نو بو با، لا استطيع. جيد. يريد لو فيرب فولوار، حتى هو كنعبر به على كل ما اريد. غير نقول جو فو ونحط داكشي اللي بغيتي قولوا، داكشي اللي بغيتي دير سبق جو فو وقول داكشي اللي بغيتي دير. تفهموا؟ اذا حتى هو من الافعال الاساسيه في اللغه الفرنسيه. يجب دوفوار، جات من دوفوار. نسيت ما وريتكمش كيفاش كتكتب يستطيع يريد، بوفوار و فولوار. بوفوار و فولوار كما كيتنطقوا كيتكتبوا بو، اذا بي او يو، ياك بوف، اذا غادي ندير بي او يو، غادي ندير في
واغ، ولينا كنعرفوها كيفاش كتكتب هي او اي واغ، وغادي نحط اغ. وحتى فولوار كتكتب بنفس الطريقه، غير بي كنبدلوها كنحطوا بلاصتها في، وفي كنحطوا بلاصتها ال، وهنا ولا عندنا بوفوار فولوار كيتنطقوا بحال، وحتى دوفوار كيتنطقوا بحال غير هنا هذوك بوفوار وهذه دوفوار دو، يعني دي صاي تفهمنا. دوفوار يجب، جات من لي دوفوار الواجبات. جيد. ياخذ prendre، ياخذ prendre، ياخذ P R E N D R E prendre ياخذ. croire يصدق، croire يصدق je crois. donc C R O I R E كتكتب سهله. مره passer، مره passer. ينتظر attendre، ينتظر attendre A D T E N D R E سهله. ننتقلوا لي مون على بركه الله. شوفوا الاسماء لي نون، عفوا الاسماء اللي عندنا لي زوردر معناها الاوامر، لي زوردر الاوامر، لي زوردر الاوامر. النصف لا مواتيي، ونقدروا نقولوا حتى لي دمي. النصف لا مواتيي، اذا لا مواتيي دو بري، نصف الثمن. كما شفتوا كتكتب سهله، ودابا غادي توليو تدربوا على لا ديكتي، وعافاكم خدموا لا ديكتي بزاف، وحتى الحفاظه باش هادشي يبقى عندكم ما يمشيش. تفهمنا. مهمه اون ميسيون، مهمه اون ميسيون، ميسيون يعني مهمه، ميسيون. اذا ام اي دو اس اي او ان كتقرا سيون. شكل اون فورم، شكل اون فورم، فورم اف او ار ام او سهله. اون فورم شكل. المدير لو ديريكتور، المدير لو ديريكتور. اذا سهله كما تنطق، تكتب دي اي ار او سي تي او ار. اذا الروح لام، الروح لام هي تكتب كما تنطق ال ا الابوستروف ا ام او. الاراده لا فولونتي، الاراده لا فولونتي. اذا ال ا في او ال او ان تي او اكسون. كنتمنى ان تكون عندكم الاراده في تعلم اللغه الفرنسيه. المناقشه لا ديسكوسيون، المناقشه لا ديسكوسيون، لا ديسكوسيون، لا ديسكوسيون. المناقشه اون ديسكوسيون، مناقشه. الملف لو فيشيي، الملف لو فيشيي كيتكتب كما ينطق سهل. النقود لارجون، النقود لارجون حتى هي تكتب كما تنطق. جيد. نشوفوا لي زادجيكتيف اللي عندنا في الحصه ديال اليوم. ساذج، ما معنى ساذج؟ يعني مختل عقليا، ما عندوش العقل. شوف بينو وبين الحمق شعره، يعني تقدر تضحك عليه، ما عندوش الذكاء. هذا الشخص هذا كنسميوه ايديو، ايديوت يعني ساذج، ايديوت ساذج. مضحك ضغول، مضحك ضغول، مضحك ضغول. عال اوت، عال اوت. فارغ فيد، فارغ فيد. لطيف جدا اغريابل. ظريف، شي شخص كيكون ظريف بزاف كنقولوا ساغريابل، ظريف بزاف اغريابل. جيد. الشخص اللي كيكون لا يطاق ولا يحتمل، ماشي غير شخص، اي حاجه لا تحتمل كنقولوا انسوبورتابل، انسوبورتابل يعني لا تحتمل، لا تطاق. تفهمنا. سي امبورتابل يعني لا يحتمل، هذا لا يحتمل. امبورتابل، انسوبورتابل عفوا، انسوبورتابل، انسوبورتابل لا يحتمل. الشخص اللي كيكون محترم ريسبيكتابل، ريسبيكتابل. الشخص المحترم ريسبيكتابل، بي قلنا او سي غتولي تقرا اي ريسبيكتابل. اذا ريسبيكتابل تكتب كما تنطق ار او اس بي او سي تي ا بي ال او ريسبيكتابل. مؤدب بولي، الا قلنا بولي ولا دجاج، بولي مؤدب، بولي. مقبول باسابل، مقبول باسابل. متوسط مويان، متوسط مويان. دونك كنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون فادكم. ما تنساوش تحفظوه، راه بالتكرار كنتعلموا كلشي. عاودوا الفيديو مره وجوج وثلاثه. ونصيحه تكون عندكم واحد المذكره صغيره، دابا غادي نبداو نخرجوا نبداو نسافروا، دونك نتفرجوا في الفيديو ديالي، وملي نخرج ان شاء الله يعني كنهضر انا من هنا لقدام
بخصوص الناس اللي ولاو دابا في المنطقه دات التخفيف الاكثر. دونك ملي تخرجوا عافاكم واحد المذكره صغيره تكون معاك ملي تركب في الترام في البيوس في كلشي، جبد راجع. راه هذوك المراجعه اللي كديرها من وقت لاخر كتنفع بزاف صراحه. السلام عليكم ونتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير.